الخبر اللي داير دابا في تيك توك كنتمناه من كل اعماق بحار قلبي. بلاتي اختي قبل ما تكملي، واحد الخبر الذي يروج حاليا هو بان المغرب غادي تفرض الفيزا على جميع الدول اللي غادي تجي تشارك في زعما الجماهير اللي غادي تشارك اللي غتكون في Coupe d'Afrique. ونتمنى تكون بصح، نتمنى يكون بصح، فهمتيني؟ حيت كاين شي وحدين اللي جايين، حنا لا نسمي فقط، نقول فقط لا، فهمتيني؟ نتوما عارفين واحد القوم اللي ما جايينش باش على الصفة، على صفة النية، لا جايين على الشرط النية اللي فيهم، جايين ناويين باش نديروا. راه دوزنا فيديوهات كنوريكم بان واحد الناس اللي ما جايش على اساس باش يدوزوا واحد العرس كروي ويمشوا بحالهم في امان الله، جايين باش يديروا روينه كروية وياكلوا العصا ويمشوا بحالهم، ماشي غيوكلوا، غياكلوا العصا وغادي يمشوا بحالهم. لذلك كنتمنى هذا ال plan يكون على صح، نتمنى يدار. تلقشع السيبوريطه، عرفتي لا كان الخبر صحيح يكون احسن تنظيم فيك ايتها القارة السمراء في كاس افريقيا. ايه الخبر السيادي هو انه كيقولوا ان المغرب غادي يطبق نظام التاشيره الالكترونية في كاس افريقيا 25. وياه وسمعتوني، ال e-visa. ماذا يعني ذلك؟ انه اي مشجع يبغي يجي المغرب في ديك الفترة خاصو ال e-visa وخاصو اوتيل محجوز على اتساع. حيت لما جاوش داروا الفيزا بلا ما غيجي بغى يدير فا يعيش فاديكا، فهمتيني؟ فابور يبغى يجي يدوز فابور، كيتسحب له باقي القضية غادي يجي يقول لك مرحبا خاوه خاوه والتكاتي والتكاته، فهمتيني؟ لا لا لا، تسب لي امي وتسب موات الناس وتسب خواتات الناس وتجون نديرو ديالكم ونديرو وتجيو بدا تلحسوا علينا الكابا وتشوف بدا تخلقوا شي هضره اللي ما كايناش. هذه كونوا على يقين، غادي تشوفوا هاد الهضرة اللي كامل كنقول غادي توقع، حيت دوك الناس معروفين في داكشي ديال الفبراكه وديال التبرديع واعرين فيه، غيبغيو يجي يديروا بجميع الطرق ديالهم باش يشوهوا الصورة بوحدهم اللي واحلين معاهم، اما تنظمش واحلين معاهم. غادي ينقلوا غيهزوا واحد في commentaire هنا قال لك يديو لمصر، السيد كان مريح مع موتسيبي، يعني بلا ما كدير اي طريقه باش هو السم هذا المغرب باي طريقه. وطبعا الحال كيجي واحد المغاربة الحنان ديال صحاب خاوه خاوه كيجيو كيو ما قويتو وخاصو تذاكر الماتشات. عرفتي لا تاكدوا هاد الاجراءات راه التنظيم غيكون على اعلى المستويات، زيدوا عليهم حتى الامن، السي الحموشي حتى هو غيكون داخل، وغتكون المراقبة في الدخول وفي الخروج. الله. وقالوا بان المغرب خدام على واحد ال application منصة رقمية سميتها يلا، باش كتسهل زعما ال e-visa، تعطيهم التاشيره الالكترونية ومنها يديروا ال réservation ديال l'hôtel وديال ال ticket ديال الماتشات. السلام عليكم. حتى ال déplacement بين المدن فين غيكونوا الماتشات. نهاري على تنظيم كي غيكون، فكروني بكاس العالم بقطر. وبما انني بنت سلا والرباط وتنزل ديما في مطار الرباط سلا، من هذا المنبر كنحيي الديوان هذا المطار اللي واخا كتعطيها ال passeport هكا تتاخدو، ولكن عينيها على هادوك اللي اللور، يعني البق ما يزهق. واش نقول لكم، مرحبا باي واحد اللي غيجي يخلص على راسو ويحترم راسو ويحترم هاد البلاد هادي، مرحبا والف مرحبا. اللي ناوي الغدر قبل ما هو يجي والله يلقى لك قبل ما تدخل هاد البلاد هادي. بكل صراحة الاخوان، واحد القضية كتعصبني بزاف، يعني فيما كتسمع خبر ديال تفكير هاد ال plan ديال حق هاد ال plan ديال اللي طرا مؤخرا، تحياتي لرجال الامن، تحياتي لكم، خدمة نقية. غاول ما بغيتش تفهم لي واحد القضية دابا، بلا ما كينسى شنو كان طرا في اركانه وشنو طرا في اوتيل فرح وشنو طرا في حي فرح. نساو داكشي اللي كان وقع. لا يا خو، لا مسرحية، لا شي مسرحية تا يوقع اللي وقع، لا راه الامن ما دايرش خدمته. ما بنادم ما كتبغيش تفهم معاه، غيجي وما غيدوك مسرحية باش بالتقنبيل باش تبقى على خاطرك انت تقول لا هاد المرة كنت تفرق وكنت شي انفجار، لا راه مسرحية ولا ماشي، لا مسرحية باش يجوا حقيقي، لا مسرحية. كاين شي مغاربة ما عرفتش كيفاش كيفكر، هادو بحد ذاتهم هادو اللي هضرت عليهم دابا هما اللي غيخرجوا دابا يقول لك ومالك ما كتهضرش على الاسعار. خويا وقال اول مرة غتشوف هاد اللقطة هادي ياك، وقال اول مرة غتشوفني، يعني ما عمرك تفرجتي فيها، رجع شوف الفيديوهات القدام ولا الفيديوهات ما كنعقلش نمشي كنهضر على هاد المواضيع ديال الاسعار بحال هكاك، ما عقلش من الفيديوهات. خرج قلب على راساتك. وقال لي مرة ماشي كنقول لا اللي غلا الاسعار تكايسوا على الدرويش هادي، لا في العيد الكبير ولا في رمضان ولا في حتى شي حاجة. غا دابا رمضان، دابا هو رمضان جاي، دابا هو رمضان بقى ليه والو تقريبا، ما كاملاش سيمانه ما كاملاش. كاين شحال من واحد مسكين اللي ما عندوش الماديات، فهمتيني؟ ومن هذا المنبر اخوان انا من راسي، المهم اللي بغى يشارك معايا في ما يشارك معايا هو حر، كيبقى حر، فهمتيني؟ كنفكرت انا داكشي اللي يقسم الله اللي غنتخلصوا في الشهر نخرج منه شي قفاش نعاونوا باب الناس دراوش. اللي بغى يتعاون في هذا ال plan هذا يتواصل معايا، كيف ما كان طرا في plan ديال العيد الكبير، كانوا تواصلوا مع شي ناس والحمد لله استطعنا نساعدوا شحال من الناس اللي كانت محتاجه وساعدناها. واللي بغى يتساعد معايا في هذا ال plan هذا في رمضان مرحبا به، ما عنديش كاع مشكل. ها الانستغرام ديالي بغى يتواصل معايا في privé مرحبا به. هادشي اللي نقدر نقول. اما هو قضية الاسعار ديما كنهضر عليها، ما مرة ما جوج ديما كنهضر عليها. داكشي اللي كنقولوا انا كيقولوا شحال من influenceur، لا جا عارف شحال واحد كيقول نفس الهضرة كيقولها. هادشي اللي عطا الله، والله يدير شي تاود الخير ولا اللي غلا الاسعار. هادشي اللي نقدر نقول. فوتوكوبي ديال la carte وكلشي، يعني كنتمناو ليه الغرق. بغا يقنبلنا حنا يلا كنوجدوا السلوم واحلين مع الزيت العود ومع الزيت الرومية زادوا لينا واحلين مع داكشي، هو بغى يفرقعنا ولد الحرام وزادوا لينا ماشي لا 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 تزادت لينا مزيان، تزادت لينا في الاسعار، فهمتيني؟ زادونا في الاسعار مزيان. واش نقول لك، والله يدي شي تاول الخير، الله يدي شي تاول الخير ولا للغلاء اسعار وتكيسوا على الدرويشه العواشر هذه ورمضان جاي هذه. هذا لا عمي لقجع قال لك اللي بغى يدخل يتفرج les matchs غادي يكونوا عنده les fiches de paie ويكون خدام réserver l'hôtel يا خويا 3 ايام. وما كنتش كنت نتسنى نريزيرفيو لك براكه، تخلص على راسك الا بغات تجي واحترم. ياك ما كيتسحاب لكم بحالنا بحال داك صحاب خاوه خاوه. انت بعدا كيفاش كتهضر بعدا، انت ما خصكش تدخل بعدا الطريقة باش كتهضر نتايا فيك التعواج، فيك ما هواش. ايام réserver 3 ايام 4 ايام réserver 4 ايام، ماشي تجلس وتطلق روحك انت ولا انت ولا ولا ولا. يا اللي راك في التيك توك طارق عطاها غير الماكلة والحزق وراك تسنى المغرب يكوماسي الماتشات وكذا والحيوح وتجي تجري، ما فيهاش. الا ما كنتش خدام ما فيهاش، غادي تريح في دارك وتكحل في التلفازه في دارك وهبل وتجنن ومرض. دبر روحك. الفيزا la Coupe Afrique غادي يكون فيها الفيزا، خصك تكون خدام عندك les fiches de paie، تخلص مليح، خاصك تخلص تكون touché مليح، ماشي تبقى غير في التيك توك والحزاق ما فيهاش هذيك. خاصك تكون touché مليح الفلوس، الدراهم خصهم يكونوا عندك الدراهم باش تجي تفرج الماتش. ما كانوش عندك هاد الصوالح غادي تريح في دارك ودير حجره في سروالك وتكحل. والله غالب يا طالب. الجديد نتاع اليوم. شكرا عمي لقجع، شكرا بارك الله فيك. وزيد réserver l'hôtel اخويا، شد معنا ولا ما réserver ونلحقها. قلبي قلبي خاصك تريزيرفي لوطيل 10 ايام، تريزيرفي 10 ايام، ماشي غير تجي وتبقى تدور تمايا وديرها كلها كنتي وانت وزير اللي تكتك يتكتك. صلاة على النبي، اللي تكتك غادي تكتك. بصح داك الشيء الفيزا غادي تكون فيها الفيزا باش غادي تدخل المغرب تفرج الماتشات. الفيزا كيفاش ابدول شنو كتقول لك يا راني نقول لك الفيزا ما تهبلنيش، راني نقول لك الفيزا غادي تدخل. انا مغربي وبغيت خوتنا يجيو كنا مسلمون. هذيك اللي كتقول انت كلنا مسلمون كيضلوا نهار ما كيسبوا لك في الام ديالك وفي الام ديالو وفي ام الناس هادو، وسير عندهم اللي نظموا سير عندهم. اما لا جاونا ديهم لدارك، حيت كاع كيجيو ولا صحاب خاوه خاوه يجيو عندهم للدور ويدخلوا على خواتاتهم. ملي يجيو دخلهم على خواتاتكم ودخلهم على امك. تكاد مساعي المغرب في تمرير ألاعيبه تنقضي حتى تصطدم بواقع مناف للأحلام وحقيقة تمليها شتى مناحي الحياة. فالرياضة كما السياسة وباقي القطاعات تظهر الواقع كما هو. النسخة 35 من كأس إفريقيا المقبلة المؤجلة إلى أواخر العام الجاري بحجة مغربية واهية مفادها بلاش حنا déjà هضرنا معكم بقى نجاوبكم ما كتعياوش ما كتساليوش. Coupe d'Afrique اصلا معروف عليه كيتلعب ديما في الاخر العام. تا علاش جات المغرب اعتبر ضد مؤجلة؟ انت مالكم حامي فيكم البيضة، مالكم انتم الوحيد اللي شعل فيكم البيضة، شعل فيكم العافية في المشماشه ديالكم. غتزايرين بوحدهم يا كيتلعب في الاخر، غيتلعب في شهر 12 وتا شهر 12 سيدي، وملي ما يتنظمش ديك الساعة تلقاو تينات ما واجدينش وشرع علينا مشماشك وبقى تغني حتى الغد ليه. الله ينعل اللي يقول لك يا عمي تبون قويتو او واش ما عندكم ما تدوزوا في داك لاشين في القناة وداك ما عندكم ما تدوزوا من غير المروك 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 ويجيو عندي هذاك الحزاقه ديال صحاب الخوا خوا وتبقى مقابله الجزائريين وراهم اللي مقابلين. حنا راه كنجاوبهم سير عندهم هما وقول اش تبقى تجبدونا، حنا راه كنجاوبهم. ونفكر في مصالح بلدينا. قلت انبوب غاز تنجز ان شاء الله، تنظم المغرب الكأس العالم، لماذا لا تشارك فيه مدن من غرب الجزائر مثلا بملعب بمباراتين او مباراة حتى نضع ملف الصحراء الغربية جانبا ونتصالح كما تصالح اديناتور ودوغول. والله الا العالم كان بخير، والله الا العالم كان بخير حتى 62 وتزادت الدولة هذه. الله يعفو على السنبل اغا، الله يعفو عليهم. فقط لنشر المعلومه، فقط لنشر المعلومه. هذا كنقولوا ليه او كيقولوا ليه في المصطلح العالم، في العالم كيقولوا ليه العشب الهجين. هذا هو اللي كيتستعمل في الملاعب الانجليزية بطبيعة الحال. غتمتع كرويا المشاهده، فهمتيني، غتمتع. هذا في المعلومة كنبارطاجيوها للهوك لا ينوضوا تا هما يقولوا شوفوا يا خوت، صحابو حنا كندخلوا السيتيرنات ديال الماء باش نسقاو التيرانات واللعيبات. terrain واحد 13 عام نتوما تبنوا فيه، تلعب فيه ماتش واحد تعاودوا تصلحوه. ماتش كيتلعب، ماتش كيتصلح، ال gazon كيتهز مع الكره. لا قالها، لا قالها يقد بيها. عرفتي لا داير والله تنبقى شي قجع واعر بزاف، كيعصر ليا بنادم، كيعجبني في بنادم. يلا ها الفيزا، ها الفيزا الجزائر، بغيتو تجيو تفرجوا في كاس افريقيا وتشجعوا بلادكم وتشجعوا المنتخب ديالكم، مرحبا بكم. ولكن الفيزا الالكترونية عمي، ها الفيزا، وماشي غير لكم باش ما بقاش فيكم الحال داك السم ديالكم. لا واد توينا فيزا، درنا لكم فيزا على كل شيء. كاع المنتخبات مشاركين في كاس افريقيا يجيو للمغرب باش يشجعوا المنتخبات ديالهم، خصهم فيزا الكترونية، واحد app سميتها يلاه، غيدخل بنادم غيكونفيرمي les informations ديالو كاملين، passeport، réservation ديال l'hôtel، يقطع ال ticket ديال الماتشات، ماشي غتجي وتدخل. هادي واعرة، هادي انا متفق معاهم 100%. علاش؟ واش اي واحد غيجي من ولا يجي يدخل يتفرج ليك انت في بلادك؟ باش عرفتي انت هذا جي بغى يدير لك الفوضى، بغى يدير لك الفتنة، بغى يدير لك السيبه، جي غيدابز. لا، غيجي للمغرب وغيشجع المنتخب ديالو اللي عنده بخير، اللي جاي باغي يشجع، عنده فين يسكن وعنده l'hôtel وعنده ما ياكل. ماشي تجي وبقى تجقر اخويا انا خاوه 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 شي يا بتي بان ولد عمي ولد عمي حنايا خاوه خاوه اعطيني شي ربع. لا، حازق وعندك Walkman ب les écouteurs الخيط وكاسيطه ديال بلال، بقى في بلادك. ومن الاخر اخويا لا الواعره، لو كان باطل ما نمشي، انت سير عند امك، انت شكون قال لك جي؟ Thank you so much. I really appreciate it. This is a good job, my friend. This is a good job. So we will wait for our flag to be raised up. For countries which اطلع يا معلم، طلع. ما كاين اللي بقات فيك ديك مليون دولار، هاك وعطيتينا منها واحد، ما تعطينيش، عطاونا هاد تبان. المغاربة انتم خاوتنا وكلش، بصح تنظيم لا ما خوتكش. كاس افريقيا غالب، اش كي تقدروا له من الاخر، ما دخلش السياسة ولا الرياضة، خاوتي نهضروا الرياضة. كنت تشوفوا الملعب هذا تفهموا beaucoup de choses. دابا انت كتهضر على terrain 13 عام نتوما كتبنيو فيه، واش كتسحاب كلشي مكاسول بحالكم؟ صبر على روحك، صبر على روحك. وانت دابا كتقول لي ما كتدخلش السياسة، وراه راه سميتها السياسة اللي كتدخل في هاد اللعيبات، ياك السياسيين ديالكم اللي كيهضروا في هاد المواضيع ديما مطيحين من القدرات ديال المغرب. يعني نتايا مبردع، لذلك سد فمك. وملي يوصل الوقت، ملي يوصل الوقت يبدا ال centre وما لقيتيش شي واجدين فين غيتلعبوا الماتشات، ديك الساعة برح كيف ما بغيتي يا سنبل اغا. المروكي هذا يا شريكي، لا ويضع لي سطات الجزائر. ولاد بلادي، انا كندافع على ولاد بلادي، الله يرضي لك. تا هو شفت هاد اللقطة قال لك اسيدي صبر حتى الاخر العام، ما كانش Coupe d'Afrique هضر، اما دابا حاليا سد فمك، حيت نتوما الوحيدين اللي كتبقى تغنيو ولا ما كتساليوش. خوتي فضلا وليس امرا، شوفوا هذا الفيديو وبارطاجيو ال maximum وراح يردوا عليه دقيقة. قنبلة من العيار الثقيل فجرها موقع فوت أفريكا في مقاله الذي قال وأكد أن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم يفكر في سحب كأس أفريقيا 2025 قبل ما نكملها ويديوها الجزائر من المغرب. إلى فات وزير الإعلام، شفتي قلت لك في فيديو سابق باللي هادو الصحفيين اللي في الداخل كفاو ووفاو في تشويه صورة الجزائر، قال لك فوت افريكا وقنبله، وروح قرا باللي نفهم. هذا الموقع نافع، قال لك هذه شائعات احنا ما قلناش. اما الحبيبة صحفي تا صحفي، روح دخلنا يوم 18 فبراير، في 18 فبراير الموقع نافع قال لك احنا لم نقل اننا سنسحب، لم نكتب هذا المقال، عبارة عن شائعات نفاوها. حتى تقولوا يا خو راه مخزني، ماشي كيدير فيها، حيت فما كنجبدو لكم على شي واحد يا خو لا. هذا راه مروكي ماشي يعني كرغولي ملي كيقول الحقيقة لا بقاش خاصنا نقولوا، غنولي خاصنا نقولوا سنبل اغا. دابا هاد السنبوليين السنابل لا لا ناضيه قالوا لي في commentaire تقول لهم السنبل اغا. المهم السنابل، هاد السنابل هادي فيما شي واحد كيقول الحقيقة شي جزائري، انا ملي كيقول شي واحد كيقول الحق نقول ليه جزائري، فهمتيني؟ انا خصني نبقاو ديما بحال هكا، اللي كيقول الحقيقة جزائري، ملي ما كيقولش حقيقة وزعي التبرديع سنبولي، فهمتيني؟ سنبل. المهم فيما شي سنبل كيشوف شي جزائري كيقول الحق كيقول لي اخو نتايا ماشي جزائري انت مخزني، فهمتيني؟ هذا ديما بعد ما كيخرجوا فيديو بانه كيقول الحقيقة ضد داكشي اللي كيبقى يكذب وتبردي على لعيبات، يعني في الحقيقة هذا باين ما ساكنش في فرنسا داكشي، ما ساكنش في سنبل اغا داكشي. زوينة سنبل اغا كنقولوا كنضحك على راسي. ما علينا اخوان، الله يشافيهم، الله يشافيهم وصافي، الله يشافيهم. اخوان بهذا نصل لنهاية الفيديو، اتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. كان معكم خوكم لاباي، تحياتي.